السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اخوتي اخواتاتي، اش اخباركم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال والظروف في ارحم الراحمين ان شاء الله. اليوم نشارك معكم واحد الخريجه درتها في الباديه، البلاد ديالنا. ان شاء الله مشيت نشوف الوالدين الخوت ومشيت خديت هذا الفيديو، نتمنى يعجبكم. مع هاد الربيع وخلقني الربيع شويه، هاد العام ما كاينش الشتا، المهم بعدا شويه اللهم لك الحمد خضرنا عينينا. ايوا هادشي اللي كتشوفوا راه فضل من عند الله سبحانه وتعالى، بلا سقي بلا والو، غير داك النقيطات ديال المطر اللي جاو هما اللي عطاو هذا الربيع ان شاء الله، وهاد الخضورات الشجار وهذا الشيء ان شاء الله. يا ربي نتمنىكم تستمتعوا معايا بهاد الاجواء وهاد الربيع اللي كتشوفوا قدامكم. وهنا تبارك الله ما شاء الله صبحت البقرة والدة البا. هيا تبارك الله صبحت والدة واحد العجيل، ها هو كيف ما كتشوفوا باقي صغيور، يلاه تزاد في الليل. صبحت والدة مسكينة، الله يجعلها تبارك يجعلها ليه بالرزق يا ربي. وهنا كيف ما كتشوفوا البقيرات خارجين يسرحوا مع الصباح، الصباح بكري والوقت الجو زوين وتبارك الله ونقي، وخارجين البقيرات يسرحوا مع الصباح. يلا حلبوهم وخارجين يسرحوا مع الصباح. هاي مسكينه ديال البقره اللي ولدت، هي ولده في الكوري. الله يجعلها لينا بالرزق بالمزيد من الرزق. ايوا مسكينه كتقول لي سير سير زعما عند امك سير ترضع. تبارك الله الاجواء في الباديه ما تسخيش تجي من الباديه، والله العظيم الا كتعجبني انا الباديه نمشي نجلس فيها وما كرهتش نعيش في الباديه. الحمد لله الباديه عادت بحال المدينه، تبارك الله الضو كاين، الماء كاين، الروبيني كاين، كلشي تبارك الله، كلشي موجود في البلاد. ماشي بحال كيف كانت الناس مكرفسين، ودابا الحمد لله الطرقان مقادين، كلشي مقاد، الضو كاين، الماء كاين، الثلاجات كاينين، الكليماتيزورات، كلشي عباد الله يركبوهم. اي والله اللهم لك الحمد، الله يدوم علينا نعمه وتحفظها من الزوال يا ربي. المهم كما كتشوفوا راه تبارك الله، واخا تعطلت الشتا وداك الشيء، المهم جا شي تاع الربيع بعدا غير البهايم ساكن حتى هما يتعتقوا ويتهناو الناس مساكن من الشري ديال العلف والشري ديال التبن والشري ديال الناس راه. مع الناس كانوا مساكن مكرفصين مع الشري ديال العلف البهايم وداك الشيء. دابا تبارك الله الحمد لله بعدا الناس تهناو بعدا واحد شويه، يعني كاين ما يتكل دابا البهيم كتشبع تبارك الله، ماشي بحال كانوا الناس كيمشيو للسوق النص ديال فلوسهم كيجيبوها غير لبهيمهم. اي والله اللهم لك الحمد. ايوا كما كتشوفوا هذه هي بلادي، وهذا هو مسقط راسي، وهذه هي البلاد ديالي النواحي ديال التصويره.
ايوا كيف ما كتشوفوا احنا عندنا شجره الزيتون، شجره الكرم، شجره ديال الخروب، عندنا كلشي تبارك الله. عندنا الاعشاب العطريه داخلين مع البيبان تبارك الله والصلاه على النبي. تبارك الله عندنا الاشجار ديال الاركان. الاركان هو عندنا هو باش معروفه المنطقه ديالتنا تبارك الله، العرعر كلشي كاين عندنا في المنطقه ديالتنا في البلاد ديالنا، وهذا هو البلاد ديالي. ايوا الحمد لله، اللي بيجي عندي مرحبا به والف مرحبا. بلاد راه عرفتوا الناس ديال البلاد تبارك الله ديال الشياضمه وديال سميتو راه تبارك الله كرم الضيافه، واللي جا واللي بغى يجي عندي مرحبا والف مرحبا. ها هما كي تشوفوا العجيله وعقد راسو وقف على رجيلاتو وسخنوا ليه العظيمات وناض كيلعب. ها هو غادي عند ماما. الى هنا متتبعي الكرام تنتهي الفيديو ديالنا، نتمنى يعجبكم وينال رضاكم، وان شاء الله الى فيديو اخر ان شاء الله. وسمحوا لنا على الوقت اللي كتقضيوه معنا وعلى الدعم ديالكم، وجزاكم الله خير. والى الملتقى ان شاء الله في فيديو قادم ومع شي مع الجديد ان شاء الله يا ربي.